مرحبا بكم في قناة المعرفة والحياة. اشترك في القناة وفعل الإشعارات بالضغط على الجرس، ولا تنسى الإعجاب ونشر الفيديو. لن تتخيل ما هي الفوائد الصحية العظيمة لتناول ملعقة من عسل الطلح. حقا صيدلية عظيمة من الفوائد الصحية لعلاج الكثير من الأمراض والمشاكل الصحية. ينتج عسل الطلح من تغذية النحل على شجرة الطلح البرية. لونه يختلف عن العسل العادي، يكون أغمق مائل إلى الإحمرار، ويتميز بارتفاع قيمته الغذائية وكثرة فوائده، وهذا ما سوف نتعرف عليه في النقاط التالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. وهذا يدل على وجود فوائد لا تعد ولا تحصى. عسل الطلح مليء بالعناصر الغذائية والأحماض الأمينية ومضادات الأكسدة، بالإضافة إلى المغنيسيوم والكالسيوم والنياسين والفسفور والمنجنيز والزنك، وكل هذه المواد هامة للجسم، مناسب لمرضى السكرية أكثر من السكر، حيث لا يعمل على رفع مستوى السكر بالدم بشكل كبير، يعمل على رفع مستوى الكوليسترول الحميد وخفض الكوليسترول الضار والدهون الثلاثية. وتحتوي كل ملعقة من عسل الطلح على 64 سعرة حرارية، مما يعطي الجسم قدر كافي من الطاقة. عسل الطلح الحماية ضد تلف الدماغ. أجريت دراسة على فئران التجارب أكدت أن تناول العسل يؤدي إلى حماية الدماغ من التلف. يعمل على التخلص من الالتهابات في الحصين، وهو الجزء الأساسي في الدماغ الخاص بالذاكرة. عسل الطلح للمساعدة على التئام الجروح والحروق. يتم وضع عسل الطلح موضعيا على الجروح والحروق وقرح الفراش، لما له من دور في تجديد الخلايا والتئام الجرح سريعا، حيث أثبت كفاءته بنسبة 43 في علاج الجروح، وله فاعلية أعلى في علاج قرح القدم الناتجة عن مرض السكري، وتصل فاعليته إلى 97%. كما يعمل على تغذية أنسجة الجلد. يستخدم عسل الطلح لتطهير الجروح، حيث يعتبر مضاد للفطريات والبكتيريا. قد يخفف من السعال لدى الأطفال. يصاب العديد من الأطفال بسعال بسبب مشاكل تحدث في الجهاز التنفسي العلوي. أثبتت الدراسات أن عسل الطلح أفضل من أدوية السعال الكيميائية، بالإضافة إلى عدم وجود أي آثار جانبية أخرى. ينصح بعض الأطباء بعدم إعطاء الطفل العسل إلا بعد عامه الأول. لعسل الطلح خصائص مضادة للفيروسات لاحتوائه على أكسيداز الجلوكوز وبروكسيد الهيدروجين، كما أن المستوى الهيدروجيني لعسل الطلح منخفض، وهذا ما يجعله يقتل البكتيريا والفطريات والفيروسات الضارة. يتمتع بتركيبات خاصة من المواد الكيميائية تجعله ينمو نمو الخميرة والبكتيريا، لذلك هو الغذاء الوحيد الذي لا يفسد أبدا. عدة أبحاث أظهرت قدرة عسل الطلح على قتل بكتيريا أوكولاي، والتي تسبب التسمم الغذائي، وأيضا قتل الميكروبات المسببة لالتهابات الجلد وبكتيريا الهيليكوباكتر، وأيضا قتل الميكروبات المسببة لالتهابات الجلد وبكتيريا المسببة لقرحة المعدة. يساعد عسل الطلح بشكل كبير في علاج الإسهال، ويكون له تأثير مهدئ للمعدة. تناول ملعقة واحدة من العسل من شأنها أنها تقلل من الإسهال وأعراضه. أجريت دراسات على الإنسان والفئران، اتضح من خلالها أن من يتناول عسل الطلح ينخفض ضغط الدم بسبب احتوائه على مضادات أكسدة. يساعد العسل في توسيع الشرايين، مما يحسن قوة تدفق الدم للقلب، ويمنع الإصابة بالسكتات القلبية والنوبات القلبية والجلطات، حيث يعمل على حماية القلب من الإجهاد التأكسدي.